عمر تصرم ضيعة وضلالا ما نلت فيه من الرشاد منالا. يا نفس كفي عن ضلالك واعلمي أن الإله يشاهد الأحوال. ودع المعاصي والذنوب وراقبي رب العباد وأحسن الأعمال. ودع البكاء على الطلول جهالة لا تشمتي ببكائك عذالا. فإلى متى تبكين رسما دارسا وتخاطبين بجهلك الأطلال؟ هلا بكيت السبط سبط محمد نجل البتول السيدة المفضالة. أفديه فردا في الطفوف وقد قضى عطشا ونال من العدا ما نال. أويل دار العسكر على حسين يا حيف ناس بالرماح وناس بالسيف يشبه دورها على الليث المخيف سواد العين بصبيها يتدور تلقى ينباله حسين بوريده نوب بالضلوع ونوب بيده تلايم غيمها وثقال رعيده وبالزانات فوق حسين تمطر وشاب يستريح حسين ساعة ضعف حيله وثقل بالسيف باع رن الحجر من وجهه بشعاعه ودمه مثل ماي العين فج. إنا لله وإنا إليه راجعون. والعاقبة للمتقين. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى. آمنا بالله صدق الله العلي العظيم. ثلاث من النعم
الكبيرة والعظيمة التي يمن الله بها على نبيه المصطفى صلى الله عليه وآله. أول هذه النعم: ألم يجدك يتيما. نعمة الإيواء، وهذه النعمة ملموسة في عهد النبي صلى الله عليه وآله، عهد الطفولة، حيث أن أباه قد قبض الله روحه والنبي الأكرم في بطن أمه، فكفله عمه أو جده عبد المطلب، وكان يرأف به وكان يحن عليه وكان يحافظ عليه أكثر من أي أحد آخر. هذه نعمة. ولما توفيت أمه أيضا وكان في سن السادسة من عمره، ألقى الله مزيدا من المحبة في قلب عبد المطلب على النبي صلى الله عليه وآله، فبقي معه أيضا مقدار 2 حتى صار عمر النبي 8 سنوات، فكفله أيضا عمه أبو طالب. ولذا البعض يفسر: أنا وكافل اليتيم كهاتين في الجنة، يقصد في الدرجة الأولى يعني أبا طالب وعبد المطلب، يقول أنا وعبد المطلب، أنا وأبو طالب كهاتين في الجنة، وإن كان ينطبق على كل من آوى يتيما وكفله. وهذا درس لنا في مجتمعنا، أن نقوم بكفالة اليتيم. يتكفل أحدنا بأسرة تتكون من 2 أو 4 أو 5، بالتالي أيتام، سواء علم المجتمع أو لم يعلم، نجعل مقدارا من المال لنتكفل من خلاله هذه الأسرة. يتكفلها 1 سنة كاملة، يتكفلها الشخص الآخر 1 سنة أخرى، وهكذا، حتى لا يشعر الأيتام بالدونية والذل في هذا المجتمع. ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى. الضلال هنا ليس يعني مقابل الإيمان، يعني نقول احنا هداية وضلال، إيمان وضلال، لا. النبي كان نبيا وآدم بين الطين والماء. النبي كان مؤمنا، كان موحدا منذ نعومة أظفاره، ولم يخط خطوة واحدة نحو الضلال بهذا المعنى الذي يقابل الإيمان. إذن الضلال ووجدك ضالا بمعنى أن النبي صلى الله عليه وآله قبل أن يوحي إليه وقبل أن ينزل القرآن عليه، طبعا نزول القرآن وإن كان ظاهرا متى؟ ليلة 23 من شهر رمضان، إلا أن النبي صلى الله عليه وآله الله يخاطبه يقول له: لا تحرك به لسانك لتعجل به. نعم، الله أوحى القرآن كله لقلب النبي صلى الله عليه وآله منذ عهد بعيد، وكان النبي يعلم بالأحداث، لكن الله يقول للنبي: لا تحرك به لسانك. إذن قبل أن يعطي الله نبيه هذه المعلومات الضخمة العظيمة وهذه نعم المعارف القرآنية، ماذا يعتبر قبل هذا؟
ضالا بهذا المعنى، يعني لم يكن عارفا بهذه المعارف التي أعطاها الله لهذا النبي الكريم صلى الله عليه وآله. هذا معنى الضلال، وليس معنى الضلال مقابل الهداية أو مقابل الإيمان. فهدى يعني هداك إلى هذا الطريق المستقيم، وهذا ذكر في القرآن الكريم نعم في عدة مواضع معنى الضلال بهذا المقصد. ووجدك عائلا فأغنى، العائل هو الفقير، من ترك التزويج مخافة العيلة، العيلة يعني الفقر، فقد أساء الظن بالله. ووجدك عائلا يعني وجدك فقيرا فأغنى، أغناه الله بمال السيدة خديجة عليها السلام حينما تزوجها. زين، بعد هذه الإلمامة السريعة الآن نأتي إلى بعض المواقف التي عاشها النبي صلى الله عليه وآله بعد سن أو بعد من سن 8 فما فوق. هناك بعض الأحداث، يعني بالأحرى سن الصبا إلى سن الشباب، هالفترة النبي شنو أعماله كانت. احنا تعرضنا لمرحلة طفولته، مرحلة الشباب ومرحلة الصبا. ما الذي كان النبي صلى الله عليه وآله يعمله من برامج؟ وهل نفع أحد أو لا؟ جالس ببيته حال حال الأطفال وحال حال الشباب. يقول المؤرخون لما صار عمره 8 سنوات طبعا توفي جده عبد المطلب وكفله عمه أبو طالب، وعمه أبو طالب يذهب بالتجارة إلى الشام. فلما رأى النبي صلى الله عليه وآله عمه يريد أن يتركه في مكة ويذهب في هذا السفر، والسفر ما رايح يطول بس 10 أيام 20 يوم، لا، المسافة طويلة من مكة إلى الشام بحيث يبقى عدة أشهر. فلما رأى أبو طالب ابن أخيه بهذه الحالة أوجع قلبه فدمعت عينه وقال والله لا أتركنك في مكة، فأخذه معه في سفر التجارة إلى الشام. مضى إلى الشام. طبعا هالتجارة هل هي فعلا تجارة السيدة خديجة أو لا؟ كانت لأبي طالب نفسه، يعني هل أن أبا طالب كان هو المسؤول عن تجارة خديجة، أو أن السيدة خديجة لها تجارة وأما أبو طالب فله تجارة أخرى؟ فمضى به ووصل إلى منطقة تسمى بصرة، مو البصرة، بصرة، غلط الواحد يقرأها البصرة، البصرة في العراق، أما إذا قيل بصرة يضاف إليها الشام، بصرة الشام، مثل ما الروايات اللي تقول مثلا تحدد الحوض الكوثر، حوض الكوثر، تقول ماذا؟ مسافته يعني مساحته طوله من عدن، وين عدن؟ في اليمن، إلى بصرة الشام، أو إلى بصرة لوحدها، مو إلى البصرة، إلى بصرة. هذه تعتبر في أوائل الشام، وتسمعونها الأيام في الأخبار موجودة، الدواعش وصلوا إلى ذلك المكان وصار حروب طاحنة. زين، فلما وصل إلى هناك منطقة بصرة فيها صومعة لراهب كبير يشار إليه بالبنان يقال له بحيرة، وكل القوافل اللي تمر تروح إلى الشام وتطلع من الشام لازم تجلس في بصرة عند ذلك الراهب لتأخذ البركة منه. كان راهب وما يدري بالإسلام أو علم به، على كل حال يظهر من الرواية بأنه لم يعلم بالإسلام.
فلما مرت قافلة قريش اللي يقودها آنذاك أبو طالب ووقفت، رأى بحيرة أمورا عجيبة، ومن ضمنها أن الغمام، أن السحابة تظلل واحدا منهم، تظلل صبيا منهم، ورأى كذلك أن هذا الصبي من يروح إلى شجرة تدلت الأغصان على رأسه، فرأى أشياء عجيبة. والنبي صلى الله عليه وآله أن بعد ليمشي ولا ظل له، لأن نوره النبي هكذا له خصوصية، إذا موجود في مكان وفيه سراج، أعظم سراج، يبقى وجه النبي أكثر نورا من ذلك السراج. اللهم صل وسلم على محمد. فكان النبي إذا كان تحت الشمس لا ظل له، ما يصير إلى ظل، ما أكو جسم إلا وله ظل، لكن النبي ماذا؟ الشمس تستحي من النبي لأنها خلقت من نور النبي صلى الله عليه وآله. وإذا مشى فلا أثر لأقدامه في الأرض الرخوة ويؤثر في الأرض الصلبة. هذه أمور شاهدها بحيرة، لعل الناس غافلين عن هذا الأمر. فهنا نزل من على صوم فوق صومعته وقال: يا قريش، إني أدعوكم هذا اليوم لتناول الطعام، فلا تدعوا صغيرا ولا كبيرا ولا حرا ولا عبدا ولا فقيرا ولا غنيا إلا وأتيتم به ليتناول من الطعام. فلما تقدموا نحو الطعام باعتبار النبي هو الصغير، ما كانوا ملتفتين له يعني هؤلاء، وكان جالسا تحت الشجرة، فنظر إليهم فقد تلك الخصوصية، ما شافها، ما شاف واحد يظلل الغمام. قال: إني دعوتكم صغيرا كبيرا حرا عبدا فقيرا غنيا، ما شوف كاملين. قالوا: لا، ما كل طفل واحد صبي عمره 8. قال: هاتوا به، ائتوني به. فلما أتي به وجلس سأل وأخذ يدور حوله، فرأى آثار النبوة، لأن الرجل راهب وعنده كتب توارثها من آبائه، وفيه علامات وصفات نبي آخر الزمان، فشاف هذه الصفات كلها منطبقة على هذا الولد من وجهه إلى أخمص قدمه. فهنا كشف عن تحت رقبته فرأى خاتم النبوة. وخاتم النبوة عبارة عن مكان صغير فيه شعيرات، نعم، إذا رآها الإنسان كالنور. هذه تعتبر خاتم النبوة، هذه ما موجودة في أي إنسان آخر، هذه يسمونه خاتم النبوة. فسأل النبي: من هذا؟ قيل: هذا ابن أبي طالب، باعتبار كفيلة، هذا ابن أبي طالب. قال: كلا كلا، لا يكون ابنا لأبي طالب، إن هذا الغلام ابن لشخص غير موجود. فقال له أبو طالب: نعم، أنا عمه، وأما أبوه فقد قبضه الله إليه. قال: نعم، صدقت، لا يكون هذا الولد له أب الآن. ثم سأل بعض الأسئلة، بعد ذلك التفت هذا الراهب إلى أبي طالب، قال: خذه وأرجعه إلى مكة واحفظه، فإن اليهود لو رأوه لقتلوه. احفظه
والأبو طالب يدري بأن هذا نبي، مو يعني غايب عن ذهنه، وبحيرة هو اللي علمه. بل أكثر من هذا المستشرقون نعم يقولون أن النبي أساسا ما إجا بهالقرآن وبهالأشياء هذه إلا من بحيرة. بينما بحيرة شنو؟ بحيرة التقى وياه ساعة ساعتين وعلم التوراة والإنجيل والقرآن نعم علم ما كان وما يكون. وين؟ إذا تعتقدون في بحيرة هذا الأمر، ليش ما تعتقدون في غيره؟ فإذا بحيرة أخبر بهذا، وفعلا أبو طالب كان يحافظ على النبي صلى الله عليه وآله وأرجعه إلى مكة، وهي السفرة الوحيدة التي ذهب النبي فيها إلى الشام، بعد ذلك لم يذهب إلى الشام. هذا كان عمر النبي كم؟ 8 سنوات. ثم بعد ذلك ترعرع النبي صلى الله عليه وآله إلى أن صار عمره 20 سنة. طبعا قبل ما أذكر هذا الحدث أكو حدث آخر، وكان عمر النبي 12 عاما. في هذا الحدث يقال بأن النبي شارك في الحرب. العرب عندهم عدة حروب، عسى ما واحد يرفع راسه قالوا يلا نشن حرب. وحرب الفجار أو الفجار الأولى والثانية والثالثة والرابعة، بعضها أسبابها معقولة وبعضها لا. يعني واحد مثلا حرب الفجار الأولى، وليش سميت الفجار؟ لأنها وقعت في الأشهر الحرم، يعني اللي سببها كأنما فاجر فسميت حرب الفجار، وإن كان البعض يسميها حرب الفجار الأولى والثانية والثالثة والرابعة. أول حرب كان واحد صاعد على مرتفع وقال إني أعز العرب ومن لم يقبل ذلك فليقطع ساقي. قام واحد وقطع ساقه، فشنت الحرب هذه على تلك القبيلة واستمرت إلى أن تصالحوا بعد ذلك. زين. حرب ثانية، الفجار الثانية هذه سببها أن امرأة من بني زبيدة كانت جالسة في سوق عكاظ تبيع، اضطرت لأن تجلس في السوق وتبيع، وكانت بكامل سترها. انتبه لي الألفاظ يا جماعة، هذا قبل الإسلام، قبل بعثة النبي صلى الله عليه وآله بقرابة 30 سنة، نعم، أو 28 سنة. شوفوا شلون شدة الحجاب حتى عند أهل الجاهلية. الحجاب عند بعض العوائل والقبائل شديد جدا، ويا ليت حتى أبناء مجتمعنا يقتدون بذلك الحجاب، حجاب تلك النساء. هالمرأة هذه قاعدة، تقول الرواية، وكانت متنقبة. مو النقاب هذا اللي تشوفه اليوم عيونها تبين، هذا يسمونه نقاب هالأيام، لا، نقاب يعني غطوة. كانت الغطاء على وجهها، عباية يعني عباية، ومثل ما الآن بعض نسائنا، كثير من نسائنا الحمد لله يلبسون العباية والغطوة. فكانت جالسة وتبيع. طاف بها بعض الشباب، وطبعا فوضى السوق ما حد يسمع أحد. التفت إليها قال لها اكشفي لي عن وجهك، أريد أشوف وجهك. وراح، وهي تمنعت وأبت. رجع إليها قال اكشفي لي عن وجهك يا هذه حتى أراه، فامتنعت وأبت. وهكذا 3-4 مرات، وأكو 3 هم من الشباب منتظرين متى تكشف هذه المرأة وجهها، لأن الناس الشباب بعد لهم شهواتهم، وبعضهم ذئاب ينتظر المرأة متى تكشف وجهها علشان يدور حولها، يروح ويجي ويطالع بوجهها. نعم. وهذا يسمونه سفور.
احنا ما نفرق بين التبرج والسفور. التبرج يعني كاشفة عن شعرها، أما لما نقول امرأة سافرة ايش معناها؟ يعني عن وجهها. إذا كشفت عن وجهها لا يقال لها محجبة، يقال لها شنو؟ سافرة. بس احنا ما نفهم لما نقول الحجاب يعني الحجاب هذا اللي تلبسه وتغطي شعرها. فكل امرأة مهما كانت إذا أبانت وأظهرت وجهها يقال هذه امرأة أسفرت عن وجهها، فهي امرأة سافرة. صحيح مو متبرجة، بس هي شنو؟ سافرة. فأراد أن يسفر عن وجهها ولكن أبت وتمنعت، امرأة من بنات كرام. فلما رأى هؤلاء نعم أنهم يئسوا، ايش سووا؟ أكو نخلة موجودة، صعد واحد وأخذ عدة شوكات عظيمة قوية، ثم جاء من خلف المرأة دون أن تشعر، مسكينة هذه مقابلة منها الجهة وذاك إجا من خلفها من دون أن تشعر، وركز تلك الشوكات في عباءتها بقوة في الأرض، صارت مثل المسامير بعد، بحيث من تقوم تنكشف. ومسكينة هذه المرأة من تحركت بس شوية نهضت، طاحت عبايتها، طاحت غطوتها، نعم بان شعرها بان. فش تسوي هذه المرأة؟ بسرعة أخذت العباية، لكن نادت يا آل فلان، نادت بقبيلتها. ذاك الشباب هم بعد وقف بمكان قال يا آل فلان، نادى بقبيلته. فهنا اشتدت الحرب بين هذه القبيلة وبين هذه القبيلة بسبب شنو؟ أن هذا الشاب أراد أن يكشف عن وجه المرأة. شوف الشدة في الحجاب، حرب تقوم وما يرضون تنكشف المرأة أو تكشف عن وجهها أو تكشف عن محاسنها. يلا بابا تعال طالع اليوم وانظر، ببلاش اليوم، ببلاش، ودعوات تعال. ولا ويجي فضل الله فاه من قال هذه الكلمة يقول لا، حتى السيدة زينب كانت كاشفة وجهها، وحتى السيدة الزهرة هم بعد كانت. فضل الله فاك أيها القائل، ليش تتجاوز هالتجاوز هذا؟ ليش بتكشف؟ انت اكشف اللي تريد عن أهلك، بس لا تقول فاطمة وزينب وفلانة وفلانة كشفت. انتبه، خط أحمر هذا. فإذا هذه حرب الفجار الثانية. حرب الفجار أو الفجار الرابعة هي اللي النبي صلى الله عليه وآله كما في رواية الطبري أنه شارك فيها في قضية مفصلة. النبي وقف مع المظلوم ضد الظالم. هذا عمره كم؟ عمره 12 سنة. قبل 15 سنة النبي شارك. شلون مشاركته وكيفيتها هذا ساكت التاريخ عنها. ولما صار عمره 20 سنة، لأن الرواية تقول قبل البعثة ب20 سنة، والنبي بعث وعمره 40 سنة. قبل بعثته ب40 سنة النبي صلى الله عليه وآله دعي إلى حلف الفضول. زين، شنو هذا الحلف؟ نعم، أو الحلف عفوا، لأن الحلف هو اليمين. شنو حلف الفضول؟ حلف الفضول، أكو واحد جاء يبيع بضاعته في مكة، عرض بضاعته وكم قيمتها ذيك القيمة. اجى العاص ابن وائل السهمي وقال أنا أريد هذه البضاعة كلها نعم، بس أعطني إياها وأعطيك الثمن. فأخذ البضاعة ولم يسلم له درهما من المال، وكل ما طالب ذاك أنكر، لا ما أخذت من عندك شيء ولا نعم إلي ولا إلك عندي شيء، وماكو إثبات. وهذه المشكلة اللي واقعين فيها إلى اليوم.
إذا واحد جاي يستدين منه يقترض منه، يلا روح، ما بيني وبينك شيء، راح توكل على الله. أو أنا صاحب بقالة أو صاحب تجارة أو كذا أو مقاول، يلا ما علي يا رجال، ما بيننا حاجة، وتعال طالب بعدين الله يعينك. زين. فلما رأى ذلك وقف هذا الرجل المظلوم على مرتفع يم الكعبة، وقريش في نواديها يعني هذه جلسة وهذه جلسة وهذه جلسة، كل جماعة جالسين. فقال: يا آل فهر لمظلوم بضاعته ببطن مكة ناء الدار والنفر، ومحرم أشعث لم يقض عمرته. يا للرجال وبين الحجر والحجر. أخذ ينادي، نعم، ثم قال: إن الحرام لمن تمت، الحرام يعني الحرمة، إن الحرام لمن تمت كرامته، ولا حرام لثوب الفاجر القذر. يقول: أنا رجل كريم، أنا تام كرامتي، وإذا تهان كرامتي ما إلي حرمة ما بينكم يا قريش. ألا إن العاص بن الوائل قد أخذ مني بضاعة وأنكرها. فهنا قام أول من قام الزبير ابن عبد المطلب. الزبير أخو أبو لهب، أخو أبو طالب، أخو عبد الله، عم النبي صلى الله عليه وآله. بالتالي الزبير هو قام، نعم، وقال: لأقفن مع المظلوم ضد الظالم. ووقف وياه مجموعة من الأشخاص فعلا، وتعاقدوا في مكان معين، اجتمعوا في دار رجل اسمه عبد الله بن جدعان. اجتمعوا وكان النبي معهم، عمره 20 سنة. وقفوا وياه، ما قاعد يتفرج، لا، اتفق معهم وتعاهدوا وتعاقدوا، وفعلا جاءوا إلى العاص بن وائل وانتزعوا تلك البضاعة من عنده وردوها لصاحبها. وقفوا مع المظلوم ضد الظالم. وقال الزبير: إن الفضول تعاهدوا وتحالفوا أن لا يقر ببطن مكة ظالم، أمر عليه تعاهدوا وتواثقوا، فالجار والمعتر فيهم سالم. ومن ذاك الوقت النبي صلى الله عليه وآله، نعم، كان يتحدث يقول: لقد دعيت إلى حلف في دار عبد الله بن جدعان، ولو دعيت إلى مثله لأجبت. وهذا معناه شنو؟ معناه بأن النبي يقول للمسلمين: اتوحدوا يا مسلمين، سووا لكم حلف، نعم، هذا الحلف ضد ماذا؟ ضد الظالم وليس ضد المظلوم. لا بد أن تقفوا يدا واحدة. وهذا الحلف استمر في عهد الإمام أبي عبد الله الحسين صلوات الله وسلامه عليه. أيضا كانت بينه وبين الوليد حاكم المدينة بستان، اغتصب وغصب هذا البستان من الإمام الحسين عليه السلام. نازعه الإمام الحسين، كلمه لكن دون جدوى. فما الذي صنع؟ قال: والله لئن لم تعطني حقا لأدعون الناس إلى حلف مثل حلف الفضول. وجاء أيضا رجال وقالوا بهذه الكلمة واجتمعوا في مسجد النبي صلى الله عليه وآله، نعم، إلى أن اضطر الوليد أن يسلم هذا المال إلى الإمام الحسين صلوات الله وسلامه عليه. ولكن أين هم يا أبا عبد الله عنك يوم عاشوراء وأنت تنادي ألا من ناصر ينصرنا؟ وينهم؟ وينهم عن أخواتك زينب وأخوات زينب؟ لما صارت في الكوفة زينب أكو موقف أوجع قلبها، وذلك حينما جاءت القبائل دخلت على ابن زياد، قالوا: أيها الأمير،
ما يصير نسواننا موجودات بالسبي، فلا بد أن تحررها. رأى بأنه ما يريد بعد شنه يزيد الأعداء عليه، فقال خذوا كل قبيلة تنادي بنتها نعم بالمرأة. وفعلا جاءت القبائل ووقفت يم النساء، نساء كثير نعم، يقال بأن الأطفال والنساء عددهم قرابة 200، وكل قبيلة اجت ونادت بالاسم، فلانة تطلع فلانة تطلع فلانة تطلع، وما بقي مع نعم من تلك النساء إلا امرأة واحدة مع بنات بني هاشم. التفتت زينب إليها قالت لها قومي إنهم ينادون باسمك. قالت وإذا ذهبت أنت من لك يا زينب؟ من لك يا زينب؟ قالت قومي حتى لا تؤذين نفسك. وفعلا قاموا وجروها من بين النساء، وما بقيت إلا زينب وأخواتها. وأخذت زينب تنظر يمين وشمال تنتظر أحد ينادي باسمها، لكن وين اللي ينادون يا زينب باسمك؟ رؤوسهم على رؤوس الرماح العالية. كل من لها وليان جوها جوها نادوا باسمها وخلصوها من يد الأعادي وطلعوها. وطلعوها يا حب زينب ما حضروها، والله ما حضروها، بس ما حضروها لا والله تسمع بذنها شتم ابوها. لذلك هذه الليلة نحن نخاطب إمامنا صاحب الزمان، نقول إن عمتك زينب هذه المسبية متى تأخذ بثارها؟ ثور يا ابن الحسن وكفل عمتك، مشت ويا عداك ترضى غيرتك، وشمر يضربها يا ويشتم عيلتك. شلون ترضى يا بدر عدنان؟ شلون ترضى عمتك زينب تذل؟ شلون ترضى على الحرام تركب وهزل؟ شلون ترضى يقود ناقتها نذل عقب عباس البطل واخوانه؟ عجب ترضى تروح حسرة ميسرة بالحريم وباليتامى محيرة، وجثث ولياها على حر الثرى بلا غسل ومن التراب جفانها. سيدي بلا غسل تلعب على صدره الخيل، وزينب الحارة تنادي بالعويل. قوم يا ابن الحسين صير لها كفيل، قود ناقتها وشد عنانها.